سلام سلام. اليوم غادي نوجد معكم بسيطلات صغار ديال الحوت بواحد الطريقة اللي سريعة خفا زربا، دغيا غادي توجدوهم وما غاديش يشدوا لكم الوقت، بواحد la marinade ما غاديش تشبعوا منها. بصراحة غادي نوريكم البسيطلات ديالي كيفاش جاو من الداخل. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وغادي ندوزو مباشرة للطريقة. شوفي لي البنات المنظر ديال هاد البسيطله هادي كتشهي قبل ما تاكليها، وشوفوا لي التقرميشه حتى هي كيفاش كتجي، ومن الداخل كتجي عامرة بالحوت ولذيذه، يعني الا كليتو بسطيله كتاكلوا معاها اللذة. ندوزو للطريقة البنات. هنا خديت الكالامار رقدته في الحليب، من بعد ديروا الحوت اللي متوفر عندكم. انا عندي هنا ال saumon ال daurade والكالامار والكروفيت. دابا غادي نوجدوا la marinade. هنا درت حامضه مصيره، قزبر ومعدنوس، العطريه ديال الحوت، البزار، الخرقوم وسكنجبير، الصوص ديال الصوجه، ودرت البودره ديال الثومه، البودره ديال البصله. وهنا la marinade ديالي وجدتها كيف ما كتشوفوا. هنا البنات غادي ندفع كلشي في الفران، غادي نشرمل الحوت كامل. بالنسبة للكروفات والكالامار ما غاديش نخليه مده طويلة، يعني غادي غير يتشحر ليا شوية وغادي نحيدو ونخلي الباقي ديال الحوت يطيب على خاطرو. صافي البنات، هنايا راني كنشرمل الحوت كامل. هنا البنات سمحوا لي على يعني الطريقة ديال التصوير، كنت شوية مريضه وما عطيتش حق في التصوير. كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كنوجد هاد البسيطلات هادو. هنايا من بعد البنات ما يطيب لينا الحوت غادي نحيدو ونفرتو. كيف ما كتشوفوا هنايا الكروفات والكالامار غادي نحيدهم وغادي نقطعهم وغادي نخليهم على جانب، وكنضيف ليهم نفس الشرموله اللي درت في الاول، غادي نشحرهم مزيان. ضفت كذلك الشعرية الصينية وغادي نبدا نشحر هادشي كامل في مقلاة، وهذيك الشرموله اللي شطت ليا كاملة غادي حتى هي نضيفها وصافي. وكنخلط الخليط ديالي كيف ما كتشوفوا، وغير يطيب لينا الحوت حتى هو غادي نفرتو، يكونوا des morceaux هكا شوية كبار باش كتبان لينا البسطيله عامرة بالحوت. صافي هنايا غادي نزيد sauce soja وغادي نزيد الهريسه. بالنسبة للورقه كنديرها بالزيت والتحميره باش كتعطينا داك اللون الذهبي ديالها.